عسلامة ومرحبا بكم في الحلقة الثانية من فيديوهات تقدمهم مدونة توانسة مهووسين بال informatique. اليوم باش نتعرضوا لطلب من واحد من ال fans اللي قالنا عملونا فيديو كيفاش تعملوا identification لل amis الكل في statut واحد. العملية سهلة ياسر، نستحقوا سكريبت باش نحطو لكم في description اللي هو باش تحطوه في ال console بعد تالي. Alors نمشيو لل statut اللي نحبوا نيدونتيفيو فيها اصحابكم الكل. مثلا انا هوني باش نكتب test statuts. به نكليكو publier، ما نمسح حتى شيء من الاول. بعدين نجو لهوني il y a 2 secondes ولا il y a اللي تحبوا عليه، كليكو فم. Déjà توا باش نحلو ال console. Inspecter l'élément، clic باليمين، inspecter l'élément. هوني كليكو على inspecter l'élément، نمشيو direct لل console. هوني ال console clic، باش توا باش نجيبو سكريبت باش نحطوه هوني. سكريبت كما قلت لكم تو تلقوه في ال description. الزو كله copier، باش نمشيو لل commentaire هوني، بالاحرى في ال console هوني سكليو coller. Déjà بعد ما كملنا juste entrée fermer، ولاحظوا لي les amis الكل باش تصير identification في ال statut. فما اكيد برشا ناس كالعاده تعرفها الفازه هذه، وثم ناس كيف كيف ما تعرفهاش. Alors قلت نعملها، ممكن ثم ناس ياسر تعاونهم في publication، publier page ولا publier photo et cetera. كانت هذه اليوم الحلقه الثانيه فيها الفازه نتاع l'identification نتاع les amis. الحلقه الجايه ان شاء الله باش نتعرضوا فيها كيفاش نفيكسيو ال ping نتاع ال C-Strike 1.6. طلب من الفانات ياسر، قالوا لي عملوا فيديو. ان شاء الله في الحلقه الثالثه من مدونه توانسه مهووسين بال informatique. توا نقول لكم السلام ونلقاكم في موعد قادم.